سمان زوج ماله ب 15. شو اسمه هذا؟ سمان طير سمان زوج ماله ب 15. مقارب من الحجة بالدراج. وهذا شنو هذا؟ هذا حمام. هاي حمام ارسلية. حمام ارسلية. هذا حمام عادي. ما هاتي ولا الحب. الحب زوج 25 30. هذا فنجي. هذا فنجي. هذا فنجي. هذا كناري. شنو السبب هاي الضوء احمر مخلي؟ ليس في سبب. هذا دخول الطير. مو هسه دخول الطير. هذا كناري ما صار على طير. وين الكناري؟ هذا الكناري. هاي جاوا ما في كتاب. جاوا شو اسمه هذا؟ جاوا هاي كناريات فوق يمه. شوف طلع مسام ما يعرف. لا لا حمد زين والله. هذا المعذرة. انشر على اليوتيوب انت. المعذرة. طلعنا ديرك يا والله ارجع. هذا هذا طلعنا جهاد ياسر طلع جهاد خوي. هذا الله يوفقك. هذا العصير شربناه اسمه كوكتيل. جهاد مالكي. هو هذا العصير اللي شربناه اسمه كوكتيل. هذا اسمه جيتك خالد. شنو نوع الكناري؟ شنو نوع هذا طير الحب هاجرمو. هاي الفاختيات جهاد. فهمنا بشنو الفاختي غير لون؟ شو اسعارهم ذني؟ الزوج ب5؟ هذا اللي يعطيك فوق ستار. شوف البيضات 4. حاط له جو 4 وروح ب 4. لا قلت له عاقل قلت له عاقل بس ما بيضهم 4 من العلي. لو بيحلف صورنا جوال 4 بس السنه 4. اي حنينات خير. هيك بس مو بيضات اثنين لا. وهذا وهذا ما طيور الحب يتحدون عليه. انا فيك شو يسوي؟ زين ذني شنو ذني؟ مال حمام. هاي حله مال حمام. مال بياض هاي مال سنجل. هاي مال ثناجر. هاي انتم تسوون بديكم؟ كله بيدينا هاي. نسوان والنوع من الكلام. هاي نسواننا مال الديره. هاي شنو هاي الوراق شنو هاي؟ هاي شجافه. هاي مال طير غريب. يصيدون بها الحمام. ما يقدر تكبر تصيد بيه. جيد. هاي انا بيش زوج. هاي بيش زوج. الزوج ب 25. ايه هذا اكمل بالبيت. يلا جيد. زين هذا الاكل شلون اسعاره؟ بلف هذا المشوش خلطه بلف كله على 1000. حط لها بيضات وجفت. هاي المره جابت يوم شلون جاوبني. لا صحيح بس هي 4 بيضات يعني هاي اذا تجيب 4 بيضات على شنو تجيب 4 بيضات؟ بيض 4 بيضات. هذاك الاسود مو شيء. لا هي بيها اسود. هذا نبيل يبيع السوبر. صورت عندهم قلم على اليوم. مشكور والف شكر. مشكور حبيبي رحم الله والديك. مشكور.